السلام عليكم ومرحبا بكم حبيباتي، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وكامل هانيين يا ربي. صحة فطوركم اللي راهم يشوفوا فيا في العشوة واللي راهم يشوفوا فيا في السحور، صحة سحوركم حبيباتي. قبل ما نبداو الفيديو ما تنساوش ديروا لي j'aime واشتراك للقناة البنات، وتخليوا لي تعليق parce que نفرح بزاف بزاف كي تخليوا لي تعليقاتكم يا حبيباتي. واليوم جيتكم بروتين جديد كيفاش يفوت نهاري في رمضان. يعني كما راكم تشوفوا هنا حبيباتي الصباح، bon باش نتفاهموا ما نوضش بكري ل11 نوض 12 l'essentiel ما نديباسيش هاد الوقت. نوض بس الا كان باش نسيق chambre تي. كيما هاد النهار كانت الحالة نظيفة ما سيقتش، يعني ما كاش برك قبل بلي سيقت، des fois ما نسيقش البنات نمسح برك. voilà هاد النهار الحالة يعني نظيفة وما عنديش زعما لي وسخ لي ولا لي لبز لي كيما راكم تشوفوا. وهنا نعت لكم هنا دايرة ركن الصلاة، هنا وين نصلي ونقرا قران كاين انا والزوج تاعي. voilà انا نوريكم في la chambre بعد ما فرشتها، ما شاركتش معاكم البنات باش ما يجيش الفيديو برك طويل. حطيت البخور، انا نشتي نموت على البخور، انا نحب البخور بزاف بزاف كيما راكم تشوفوا هنا حبيباتي. نشتي البخور، هاد البخور يعني ريحته تهبل، كانت جابته لي ماما من ليبيا، ريحته تهبل يا البنات، ما تيماجينيوش ريحته شحال طيبة. voilà حبيباتي، واش راح نقول لكم؟ قولوا لي نتوما كيف راكم تفوتوا نهاركم في رمضان، كيفاش راكم مع الطياب، ما كومش طيبوا بزاف. انا البنات بالنسبة ليا نقصت في الطياب، ما وليتش نطيب بزاف. اولا راجلي لا ياكلش، à part ياكل هذيك الشوربة وخلاص، وشوربه والمطلوع وسلاطه، من ياكل حبه بوراك وياكل شوية بطاطا، هذا واش ياكل، ما ياكل والو. انا وليت الماكلة اللي نديرها يا غدوه من داك نحميها كيف كيف ما تنتكلش. وفي السحور ما نسحروش بنفس ما نسحروش الماكلة اللي تقعد من الفطور. voilà هنا كيما راكم تشوفوا دخلت للكوزينه، بديت اول حاجة كنت يعني نصبت الشوربة تاعي حطيتها طيب، طاجين حلو كيف كيف، ومن بعد بديت هنا في المطلوع. الوصفة تاع المطلوع البنات راح نخليها لكم في التعليقات ولا في صندوق الوصف حبيباتي. هاد الوصفة ما نبدلهاش، لو كان تجيبي لي واش تجيبوا لي ما شكيتش نبدلها. هاد الوصفة تاع ماما، الفيديو هذا دوك نخليه لكم تاع ماما، راني دايرته انا وياها. المطلوع اللي jamais ديرو ولا jamais دارته راح ينجح لك من اول مرة. واش نهي تبعي la recette وخلاص. voilà حبيباتي، وراح ندير هنا الحشوه تاع البوراك. بديت هنا حطيت البصله، دبلت البصله ولحت معها سكالوب. هاد البوراك يجي بزاف بنين يا البنات، جربوه. نظن خطره ثاني شاركته معكم والله اعلم ما شفيتش نسيت، يجي بزاف بنين، انا ما نستغناش عليه صراحة. نحط البصله تاعي كما كنتم تشوفوا، زدت عليها سكالوب، هي تجي بالسكالوب هاد la recette، ما تجيش باللحم ولا. voilà خليهم يطيبوا، ندير لهم غير الملح وفلفل الكحل، هذا ما كان، ما ندير حتى تابل اخر في la recette هذه. ونزيد عليهم الى هي من الاحسن ديروا الياغورت الطبيعي، الا ما عندكمش ديروا la crème fraîche كيما انا، بصح تجيكم ابن وابن بالياغورت يعني صراحة. وزدت عليها الفورماج كيما راكم تشوفوا، وزدت شوية la crème حسيتها ناشفة الحشوه. وكنت من قبل غليت البطاطا، هنا البطاطا بعد ما غليتها نزيدها مع الدجاج تاعنا ونطفي للمقله. voilà تجي بزاف بنينه البنات. وزيدوا لها المعدنوس في الاخر، ما تنساوهش المعدنوس ضروري في هاد la recette. هنا كما كنتم تشوفوا راح نقرص المطلوع تاعي، حطيت على هادو تاع المطلوع الفارينه باش ما يلصقليش البنات في هذه تاع المطلوع هذا، باش ما يلصقليش كي نجي نهزو. Voilà معاكم تشوفوا المطلوع يعني جا الله يبارك ويطلع جا ما شاء الله. البنات ننصحكم تجربوه، واللي تجربوا ما تنسيش تبعثي لي التعليق تاعك. Voilà حبيباتي، وقولوا لي وقتكم حابين نعود نحط لكم فيديوهات، parce que شوية راني مشوشة ما رانيش عارفه وقتها نحط زعما les vidéos تاوعي وكل. Voilà البنات، هنا راني نقرص في المطلوع وزيد نخليه يطلع ونطيبو. حبيت نطلع عليكم بهذا الروتين البنات باش ما نغيبش بزاف، وعلى بالكم البنات كي نصور فيديو يشد لي بزاف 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 الوقت. مثلا اللي ندخل على 4 نكمل كلش، لازم ندخل على 1. استودي تصوري ديري من ساعة طاح التليفون، ساعة ما كنتيش تكاميري، او لا لا والله غير عذاب شوية، surtout كي عدت وحدي. قبل كانت معايا اختي، معايا ماما وحده تعاوني، دوكا وحدي شوية تعبت. L'essentiel اعترافات. Voilà هنا انا غطيته خليته يطلع. هنا طيبت المطلوعه تاعي et voilà. وكنت درت deuxième plat، درت زيتون كيما راكم تشوفوا. هاد الزيتون يومين وحنا ناكلو منه لا بغا يخلص. وهنا جات فقره تاع تقديم الطاولة. حبيباتي خليكم مع الفيديو، ما تنساوش قلت لكم ديرنا like، تشتركوا في القناة وتخليوا لي تعليق. كيفكم يا حبيبات قلبي؟ Voilà حبيباتي، هذه هي طابلة تاعنا تاع فطور لنهار اليوم. ان شاء الله تكون عجبتكم. طاولة بسيطة قدنا قد حالنا، وقيسي قيس راجلي البنات، ما نحبش نطيب بزاف وتنطاش الماكلة. كاين ناس يعني مجداقه تاكل خبزه، وحنا يعني نطيبو ونطيشو، خسارة يعني حرام علينا. Voilà البنات، كنت درت macédoine كما راكم تشوفوا، بوراك، شوربة، طاجين زيتون و les frites والمطلوع، والحمد لله. اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال. وهنا في الليل البنات في السهرة، ما درت حتى سهره مجرد برك هذا الفيديو درتو باش يعد مقدمه زعما لشهر رمضان، وما نعرف يمكن نغيرو. قولوا لي نتوما واش رايكم. Voilà حبيباتي، ما كنت درت حتى حاجة للسهره البنات، parce que ما راني ناكل في والو، الحلويات ما رانيش ناكل. نحاول اني باه ننقص شوية في رمضان هذا. هذه هي الفرصة اللي حابة تشيان تحاول تبعد على الحلويات بزاف. Voilà البنات، وما رانيش نتسحر. هذا ما كان من غير نشرب زعما الماء قبل ما نرقد وخلاص. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو حبيباتي، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. وما تنساوش ال partage يا البنات، ونقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، مع السلامة.